الموضوع تاعك هو الفتنة ما بين المغرب والجزائر. إلا بغيت نهضروا على المشاكل تاع النظام الجزائري اللي دارهم للشعب تاعو، ماشي مشكل، بصح لازم لها وقت كبير tellement دار مشاكل بزاف. بصح إلا ولات في المشكل تاع الفتنة، المشكل تاع الفتنة ما بين النظام، نعتقد أنا باللي بداه النظام الجزائري، بداه بالتصريحات تاعو. بصح المشكل تاع الفتنة ما يبقاش في البداية شكون بدا. الفتنة ما فيهاش بداية برك، فيها بداية وفيها ناس qui sont اللي consommaو الفكرة هذيك تاع النظام. الفكرة تاع النظام كاين شعب جزائري اللي consommaها، وبالك الشعب في الجزائر هما أقل الناس اللي ما consommaوش الفكرة، وبالك عارف شاني نقول. الناس اللي راهم في البلاد ما consommaوش بزاف الفكرة تاع الفتنة مع المغرب. طلع الساعة واحد الأخ مغربي يهدر، شوف الناس كيف تحلل. قال لك عندي أصدقاء جزائريين ومدارين نقصروا في المشكل تاع الفتنة. OK، كي يهضروا على التطبيع ماشي يدافع على الفكرة تاعو، قال انا طبعت، OK عندي 1 2 3 4 هذو هما les points تاعي اللي طبعت. شا قال لك؟ قال لك الجزائر استقبلت واحد مطبع. انت اش دخلك في الجزائر؟ الجزائر خلاص فهمناها احنا، انا عارفين المشاكل تاع النظام الجزائري. شوفوا يقول لك لا لا، يقول لك تعال ت comparer بالجزائر، تسيطلع عليك سؤال. هذه هي المشكل تاع الفتنه. تشوف المعارضين الجزائريين ما ياخذوش الموضوع هذا بحياديه. بالك مانيش عارف انت ما تبعتكش بزاف في هذا ال sujet، تبعت بالك العربي، بالك انزل العربي انسان bon انا ذكرته في ال live تاعك، مانيش عارف لا تقبل ولا لا، لا انسان نحترمه انا، يعالج الموضوع هذا بحياديه. المعارضين الجزائريين بزاف ولينا كي نسمعوهم يهضروا يمدوا مغالطات حتى تحسوا بلي عميل والعياذ بالله، حاشا مش عملاء، حاشا ناس معارضين ناس اخيار، بصح تحسوا بلي عميل حتى ما يكونش حيادي. وعلاش ما طرحتش السؤال علاش الجزائري يتدخل في المغرب، طبعت ولا ما طبعتش مثلا؟ يعني جايك، انا جايك، ماشي مشكل خويا، ماشي مشكل، لا راني معاك. الجزائري يهدر على التطبيع. علاه التهبت له الفرفاره؟ ايه هاني معاك، هاني جايك، هاني جايك. شأن داخلي تاع المغرب. شأن داخلي تاع المغرب، يعني جايك خويا، خليني اسالني برك وخليني نجاوب. هذه parmi البروباغندا تاع النظام، صحيح ولا لا؟ لا هذه بروباغندا تاع النظام، يهدر على التطبيع تاع المغرب. على المغرب احنا عندنا من بكري علاقات مع الامارات ومع مصر وفي الزوج مطبعين، بصح هذه كاين بروباغندا تاع النظام. هذه وين ما كانش بروباغندا، وين كاين الجزائري هو اللي راه داير la propagande. في الزوج، بالنسبة لي انا في الزوج راهم يتغذاو من الفكرة تاع الفتنة. في الزوج بداها النظام الجزائري، بداها النظام الجزائري، بصح في الزوج راهم يتغذاو. وين شفت المغرب دخل في قضية تاع الجزائر مثلا؟ لا دوك نفهمك وين دخل النظام الجزائري. Bon النظام المغربي استقبل واحد الاشباه تاع معارضين، انا ما نعتبرهمش معارضين. السؤال واضح، اين تدخل المغرب في الشان الجزائري؟ شأن الجزائر دخلت في زوج مواقف كبار سياسيا اللي هما البوليخرا واللي هما التطبيع. هذا شأن داخلي يخص المغرب، احنا ما عنده ما دخلنا فيه. الان قول لي وين صرا العكس، المغرب واش دخل في الجزائر، واش دار؟ في ال sujet تاع الماك. Sujet تاع الماك. Ben oui، ما خرج فرحات مهني يهدر على النظام المغربي والدعم تاعو لحركة الماك الانفصاليه. هذاك الشيء شأن واحد اخر دخل فيه الجزائر، هو اللي دخل في السميلي تاع Non لا لا، هذه انني متبع ال sujet هذا مليح. دخل الجزائر دخلت في القضية تاع سمي لي اللي في الشمال، اللي حبوا الانفصال في شمال المغرب وداروا لهم. والله ما نعرفهم انا، والله ما على باليش، دا الرياف الله اعلم. الريف voilà، الجزائر دخلت في القضية تاع الريف، الجزائر دخلت في القضية تاع الريف ورد عليها النظام الملكي، النظام المغربي. لا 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 لا، بدات تاع الماك. دقيقة خويا العزيز، دقيقة دقيقة. ما داروا لهمش مكتب. دقيقة، شوف خويا، دقيقة. السلام عليكم النظام ورحمة الله. الجزائري. انت زيد، كيفاش دخل النظام الجزائري، النظام المغربي في الجزائر؟ زيد، أنت اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي. هذه خليني نهضر معاك انا، خليني نهضر. يا عزيز، كي نعطيك كلمة خويا بالرحمة وربي يا سيدي، déjà عندك الصوت راه يتعاود، غير règle la sono تاعك. كمل ميرو، وين دخل ثاني؟ تدخل انت كي قلت قضيه البوليزاريو. صح. علاه خويا؟ فرينا في القضية الاولى، c'est bon، ولا القضية وين دخل النظام المغربي؟ لا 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 لا، ما فريناهاش، لا لا، ما تصوتيهاش خويا، لا لا. القضية تاع الماك ما كانتش رد فعل من عند الجزائر، الجزائريين من بعد عيطوا للريافه، الا راك شافي مليح، من بعد عيطوا للريافه جابوهم soi-disant كرموهم. وانا هذاك بالنسبة لي هذيك عماله، هذيك عيب عليهم، ما تتجاش النظام الجزائري. بغيت تواجه النظام تاع بلادك يواجهه بلا ما تتجا للجزائر. حاجة واحدة اخرى، non، ما تفوتهاليش، non. هنايا هذه كانت رد فعل تاع الجزائر، ما كانتش رد فعل تاع المغرب. المغرب هي اللي بدات بالماك، هذه انا متبعها مليح. الحاجه الثانيه، تهدرت على البوليزاريو، صح، معليش، بغيت غير نسقسيك، انت علاه راك تسب فيهم وتقول بوليخاريو؟ غير جاوبني. parce que نهبوا اموال الشعب الجزائري. ما نهبوهمش هما، ماشي هما نهبوهم، تبون وجماعته نهبوهم. لا لا، ايه، باسمهم هما. لا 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 لا، ما إيه، خلاص، وعلاه راك تطيح لهم؟ علاه ما كنتش محايد؟ باش نكون محايد في شعب ينكح في الشعب. لا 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 لا، هذه تغليط الناس، هذه تغليط الراي العام الجزائري. دوك نفهم خويا علاه تغليط الناس عند الراي العام، دوك نفهمك. اني جاي لخويا، اني جاي ليك، ما كاش مشكل، ودوك تفهمني. حنايا كي كاين المشكل تاع البوليزاريو، البوليزاريو ما بداتش اليوم المشكل تاعها، بوليزاريو ما بداش اليوم. دافع على البوليزاريو، ما راكش دافع على المغرب. هاني جايك يا خويا، مانيش ندافع، مانيش ندافع، هاني جايك. انت قلت بوليخاريو، انت في ال démarrage خلاص راك في الجهة تاع المغرب. صح، انت دافعت عليهم، راني معاك. علاش دافعت عليهم وما دافعتش على المغرب مثلا؟ حبيت يا خويا الدول، اسمع، بغيت نسقسيك، باغي تمشي دولة بلا سياسة خارجيه؟ انا السياسة الخارجية تاع الجزائر نختلف معاها. خليني نهضر معاك. سؤالي. خليني نهضر، خليني نكمل، خليني نكمل. انا طرحت لك سؤال. ما خليتنيش نهضر. سؤال. ما خليتنيش نهضر. قلت لك علاش لما انا تهجمت على بوليخاريو انت دافعت عليها وما دافعتش؟ لا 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 لا، انا ما دافعتش عليها، انني في الوسط، ما هدرتش عليهم، مازال ما هدرت. قلت لك انت علاه قلت بوليخاريو؟ علاه جيت في النظام، في الجهة تاع النظام المغربي؟ علاه جيت انت؟ غير قول لي انت، قول لي انت. ما تهمنيش، انا يهمني دراهم الجزائر يقعدوا في الجزائر، وتهمني تندوف تستقل الجزائر تولي الارض، هذا ما كان. تفضل. كيف تستقل تندوف؟ علاه تندوف مستعمره؟ علاه تقدر تروح تدخل تندوف انت؟ بصح علاه تقول لك شغل تروح تخدم التندوف؟ وايه، كنت نخدم في السيمينه في الجزائر، كنت نروح تندوف هي après. علاه راك تخلع فيا شغل بالهضره؟ بوليزاريو ذو العاصمة تاعهم وين؟ يا ودي ما عندهمش عاصمه، مستعمرين. راه عندهم مشكل مغربي بغاو يحلوه، بغاو يدوها المغرب، بغات تديها بوليزاريو، راه يسهل. هما دولة يا اخي. مازال ما نديروش دولة، هادو ماهمش دوله، الله يسهل عليهم. علاش شغل راك توكل لي فيها باه تهدرني باسم النظام الجزائري؟ non، نتوما تفوتوا مغالطات، نتوما النظام الجزائري وليتو تمشوا مع وليتو تمشوا. جاوبني انت، جاوبني. هما راني نجاوب فيك، ما خليتنيش نهضر، راك تقول لي دولة، هما ماهمش دوله. علاه انا قلت لك دوله؟ صح، جاوبني، هما ماهمش دوله. ايه خلاص، هما عندهم رئيس ولا ما عندهمش؟ عندهم soi-disant، والله ما على بالي، مانيش متبعهم، عندهم soi-disant حكومة هكا، دايرين حكومة مؤقتة ولا كيفاه تاع ابراهيم غالي. تبون، ماشي الرئيس تبون استقبل الرئيس. دخل يا ودي، شا دخلني في رب تبون انا؟ يا برك تبروفوكي فيا. صح، ماشي نبروفوكي فيك، باش تفهم باللي لا لا، انت اللي ما بغيتش تفهم ورجعتوا تمشوا انت اللي ما بغيتش تفهم ورجعتوا تمشوا كي شغل اللي باه تسبوا، شغل دوك نفهمك، باه تبانوا باللي معارضين لازم تمشوا في ال système مع البروباغندا المغربيه. non، انا نعارض النظام، انا نعارض النظام. لحظة لحظه، بالعقل بالعقل، راك سخنت لك الفرفاره. انت سالتك انا بناقشك على الموضوع تاع البوليزاريو، واش قلت لي انت؟ قلت لي انا ما على باليش عندهم رئيس ولا ما عندهمش. انت ما على بالكش البوليزاريو هذو عندهم رئيس ولا ها، لكن على بالك بدادي وحبيت دير له ticket باللي راه معارض وماشي في la propagande تاع المغرب. هكذا انت تما، انت دادي على بالك بيه، وبوليزاريو مديت لك تيندوف ما على بالكش الا عندهم رئيس ولا لا. لا، OK، معليش، OK، انت على بالك. نجاوبك انا اخويا العزيز، نجاوبك انا. معليش. ما انا راح نعطيك المعلومة بما انك قلت ما على باليش. لا لا، المعلومة تاعك غلطه، انا نقول لك باللي غلطه. لحظة لحظه، دوك نعطيك كلمة خويا. انا راح نجاوبك بما انك قلت ما على باليش. احيطك علما ان بوليخاري وهذو دايرين رئيس اللي يروح يستقبلوا تبون، تطير بيه طيارة من تندوف تحط بيه في العاصمه. راك تسمع؟ والله بوليخاريو هذو عندهم مؤسسات. بصح علاه نحيتي الميكرو؟ راني نهدر باش كي نكمل الهضرة تهدر انت. ايه اهدر وساعنا، فانت انا كنت نهدر وانت كنت تهدر. صح، non، راني قلت لك راح نشرح لك، انت قلت ما على باليش. روح، راح معليش. نقول لك على بالك، انت على بالك. روح. الضادي راح لا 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 لا، استنى استنى استنى، ما تغلطنيش. ما قلتلكش ما على باليش كي شغل عينيا مغمضين، non، قلت لك مانيش عارف الى رئيس. لحظة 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 لحظه. معليش معليش. لحظة لحظه، كي نكمل انا وهضر انت، سبحان الله. روح هدر. دير ال mute تاعك. روح روح هدر، راني نسمع فيك. هكا باش تسمعني. لازم بعد نعاود نطلعك. انا نقول لك دير ال mute تاعك، تقول لي نسمع فيك. علاه انا قلت لك ما راكش تسمع؟ سقسيتك انا est-ce que راك تسمع فيا ولا لا لا، حتى تقول لي اني نسمع فيك. قلت لك دير ال mute تاعك، دير ال mute نتاعك، c'est tout. انت لما كنت تتكلم قلت لي مادام ما على بالكش عندهم رئيس ولا ما عندهمش. بعدين لما فتحت الميكرو قلت لي انا مانيش راقد على وذني، انا على بالي. انت اصلا القضية هذه اللي قايمة عليها الحالة ما على بالكش الا عندهم رئيس ولا ما عندهمش، انت ماكش عارف اصلا. يعني à la base، الاسس، على الاقل المبادئ، انك تعرف الى عندهم رئيس، الى عندهم علم، الى عندهم جيش، الى عندهم سلاح. انت هذو كاع ما على بالكش. انت على بالك بدادي باللي لازم نطلع ندير له ticket باللي راه مع المغرب و la propagande تاع المغرب. مانيش مع المغرب في la propagande هذه. انا مع توقف الجنرالات عن نكح اموال الشعب الجزائري، والسلام عليكم. ممكن مداخله ونهبط خويا العزيز؟ الراجل وهبط، مداخله صغيرة ونهبط. شوف، انت هضرت له على، نهضروا بكل صراحه، تا العنوان تاع ال live تاعك شكون اللي بدا الفتنه؟ انا نقول لك اللي بدا الفتنة الشعب المغربي، ونمد لك الادله. اول دليل 2017، الشعب المغربي اللي طلع للسفاره الجزائرية وجبد العلم الجزائري وقطعوه وما كانش اللي يهضر. انا نقول لك بان القنصل المغربي في مدينة وهران وخرج وقال نحن في بلد عدو. انا نقول لك ان السفير المغربي في الامم المتحدة جبد بعض الوثائق وبدا يقسم فيها منا ومن هي الدول ويقول لهم باش تعاونوا دولة القبائل، تعاونوا فرحات مهني الانفصالي. أنا نزيد نقول لك بأن الملك المغربي وليس رئيس الجمهورية الجزائرية عبد المجيد تبون اللي جاب وزير الدفاع وزير الدفاع الكيان الصوصي وهدد دولة عربية جارة. هل المغرب أم الجزائر؟ شكون يجيب انت؟ كيف دخلني؟ يهددني ويقول لي واش دخلك، يهددني ويقول لي واش دخلك، هو يهدد فيا، هو يهدد في الجزائر. كيف تقول لي واش دخلك؟ انت مريض صار انا. هيا ها ندير لك mute خويا في غرضك قاري رتح وجبد لي الدليل باللي الملك المغربي هدد الجزائر دوك. اسمع، ما قلتلكش الملك المغربي، اسمع السؤال. قلت لك وزير الدفاع الصوصي، وزير الدفاع الكيان الصوصي فوق الاراضي المغربية هدد الجزائر. راه تقول لي ما كانش. جبد لي تسجيل. جبد لي احوز. اعطيني تسجيل برك. على بالي انا على بالي. انت انا على بالي. نكذب؟ انا نقول لك انت اللي تكذبوا، كيما قال لك السيد قاعد دير البروباغندا تاع المروك. انا نقول لك انت باغي تبين روحك انت ضد الارض الجزائرية والشعب الجزائري ولست ضد النظام الجزائري. انت راك تضرب في الجزائر. مادام قلت بان المروك ما تدخلش في الجزائر وان الجزائر اللي دخلت في المروك، انت ضد الجزائر ولست ضد النظام الجزائري، لان النظام الجزائري اليوم كاين غدوه يروح. اسمع لي دقيقه. نزيدك سؤال دقيقه. دقيقة، سؤال ليك، سؤال سؤال، صلي النبي على حماتك البربره، ما تخلعش ما تخلعش، انا ما نريحلكش المتابعين، ما نريحلكش المتابعين، بالعقل برك، او المخزن اللي قاعد يدعم فيك ما تخافش. انا مدلك سؤال، مدلك سؤال. حط دليل، هل حط دليلك باللي دعم فيا المخزن، حط شوف دليلك، حط دليلك باللي المخزن. قاعدين يبعثوا لك في الورود هذو برك يكفيو، الورود اللي يبعثوا لك يكفيو، هذو الورود اللي هما يكفيوك. امشي تقود، امشي امشي تقود. انت تحب تجي تخدم عندي انت وعائلتك، ارواح بو زبال. انا نحتاج الورود تاع تيك توك. انت مقود، انت الاسنان ما عندكش، جيت تمني تقوحب عليا انا. تسفين فمك، فمك ما عندكش، جاي تقول لي الورود تاع المخزن نعيش بيهم انا. انت مقود، انت المخزن يعطيني الورود، وكي يعطيني هذو الورود هكا نعيش بيهم انا. يا اخي الورود هذوك شغل journée. اخي بو زبال، يا اخي يا اخي بو زبال، يا اخي شتو بو صباع كيخمم بقاعو. الناس خلق لها ربي عقل هنا، هو عقلو في قاعو. ما عندهمش الاسنان، اسنانهم في قيعانهم، تغز فيهم الحالة من تحت. هذوما اللي بو صباع اللي كاينين. هذا هي الشتله كيفاش دايرة. انا ياك شغل انا عايش بالورد تاع المخزن. ها دوك هذا شكون؟ دريس، دريس عطاني دوك 20 ورده، هيا نعيش بها انا. يا اخي نروح ندير بها الغازوال، نوض بها الكماين، نوض بها طوموبيل، نروح ندير بها les vacances، نشري بها les billets d'avion. يا اخي هكا اخي بو زبال، يا اخي يا اخي بغل، يا اخي ما على بالكش بلي الورود هذو نزيد انا نحولهم ورود ونبعثهم لناس واحد اخرين. البغل يا الحمار، بالك راك حاسب الورود يشرو سكنه. هاي سامو، لا لا ما نعطيكش يا سامو، عزيز وغالي، تلحسي لحسي بعيد، تحبي تلحسي ماشي عندي انا سامو، حوايجي نضاف عليك و propre عليك و تي راه يشوف في كاش واحد راه الكيلوطه مقطعه وخانز بريحه العرق، راه لحسي بعيد يا سامو، فهمت؟ ايا دوك انا نعيش انا بالورد تاع التيك توك، او يدعم فيك المخزن. قلت له اعطيني الدليل، قال لي نبعثوك الورد. انتم مغاربة دوك تبعثوا لي الورد، دوك نولي archi milliardaire انا وبوصبع راه مني هنا الورد تاعكم برك راه قهران. ايه كنت تبعثوا كادوات كبار، كون يجبد لك la facture يقول لك ها اش عطاوك، ها دوك نولي ملياردير انا بالورد. انتوما عليه هكذا، عليه بوصبع ما عندوش اللي يبعث له ورده اصلا. بوصبع كنت تعطيه ورده هكذا ياكلها. هذا الشتله اللي كان طالع هنا البوزبال. على كل حال بوصبع ماكم تاع نقاش، ماكم تاع والو. Normalement انتم يسميكم تبون بو بالطو هكذا ويشوف فيكم تبون، اقسم بالله تبون يشوف فيكم بو بالطو نيكولا تخالطو.